en direct. السلام عليكم الشيرات، coucou. السلام عليكم البنات، صحة حشاكم. غادي ن vérifier ديك اللقطة اللي قلتو لي عليها. السلام البنات، صحة حشاكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. ال live نديرها تشوفي راقبي. كي راكم الشيرات؟ راكو bien؟ جيت نلبس لكم شوية تاع جلاليب. مانيش نقرا في les commentaires. المهم اللي قلنا هاني شاف ما علقتوا النظر. مساء العسل، مساء الفل الشيرات. 360 درت هذيك اللي قلت لك عليها، je suis intelligente ça marche. السلام عليكم الشيرات، نتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير. توحشناكم خواتاتنا، ما رانيش نبغي باش نغيب عليكم، راني vite fait نبغي نعاود نبان لكم، ونبغي باش السلعة تكون ملبوسه تشوفوها portée، c'est encore mieux parce que شحال من وحده تشوف par exemple جلابه ولا بدعية ولا تشوفها في cintre ولا تشوفها مرفوده ما تعرفش تعبرها est-ce que شابه est-ce que ماشي شابه حتى تشوفها portée. و vu que ما راش عندنا الوقت باش نتصوروا لكم بزاف، تما ماذا بيا نفوت لكم live خفيف ظريف تشوفوهم ملبوسين. اللي عجبتها شي حاجة دير une capture d'écran وتخلي عندها la capture، كي نكملوا ال live تروح ترسلها لنا في الميسنجر ولا تجيب la capture وتجي عندنا لحانوتنا. الا تسكني في وهران مرحبا بك، la boutique تاعنا راها في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. مرحبا بكاع خواتاتنا، رانا حالين كاع السيمانة tout au long de la semaine. الحانوت يتحل 10:30 نبلعو حتى مع الليل حتى 11:30 12. مرحبا بكاع خواتاتي، واللي تسكن hors ولاية رانا نديرو لكم التوصيل. راحي تشوفي هادو جماعة 2000 2010 2011. دبري راسك. OK اوني الو دخلتي في الاخر خدمة خدمتك. sinon شيرات قلت لكم باللي ال hors ولاية اللي ما يسكنوش في وهران ثاني رانا مخمين فيكم، عندنا خدمة التوصيل نوصلوا لكم وين ما تكونوا في اي ولاية تكوني فيها مدام ولا مادموازيل، نوصلوا لك وتلبسي من عند مدام بريستيج bien sûr، وتوصلك في اقرب وقت. عندنا توصيل معايا ليدين يجيبوها لك في اقرب وقت، ما يطولوا ما والو. لي hors territoire national ما تكونش كاع في l'Algérie، وثاني رانا مخمين فيكم ونوصلوا لكم وتلبسوا من عند مدام بريستيج. سلعتنا راها باينة، دخلي la page سيدتي لا راكي nouvelle abonnée، شوفي شنجيبو quel modèle de vêtements نخدمو. حنا نخدمو جلاليب les caftans les robes، وراها باينة كي تدخلي la page تاعنا تكون عندك نظره خير. رانا حاطين les photos ورانا حاطين les vidéos. دوك ن vérifier ساره طيب تشوفي. ساره نيشان نيشان ما غلطتيش. شوفوا شي دقيقة شيرة تقعدوا هنا. désolée الشيرات. واو donc قلت لكم باللي اللي يسكنوا خارج الوطن، خارج l'Algérie par exemple المغرب، تونس، n'importe quel pays، عندنا التوصيل مع DHL ولا مع EMS، نبعثوا لكم وتوصلكم في اقرب وقت. صاي البنات وتوصلكم في اقرب وقت. نتعاملوا مع اللي خارج الوطن ب le compte، يبعثوا لنا في le compte تاعنا، يبغوا يديرونا un envoi تاع الدراهم de compte à compte، من ال compte euro تاعك لعندنا معليش، تبغي تروحي la banque تاعك وتبعتي لنا في ال compte تاعنا تاني معليش. هكا نتعاملوا مع ال hors territoire national. واللي هنايا في وهران يجوا مرحبا بهم، ولا نرسلوا لهم à domicile. sinon اللي تسكن في ولاية مجاوره من الجزائر تبعت لنا في ال CCP ونرسلوا لها معايا ليدين. voilà البنات، هذا الموديل راه عندنا فيه les couleurs. غادي نرفد les couleurs غير كيما هكا في يدي، ما غاديش نقدر نلبس لكم كل couleur، غادي تشوفوهم كيما هكا. اللي تعجبكم تقولوا لي لبسيها لبسيها، تقدري ديري لقطة تاع حباب. عجبني les couleurs، قعدي هنا ما. شوفوا الشيرات، هذه ثاني la couleur elle est super jolie. شوفوا هذه ال orange بال bleu turquoise راها تبان، شوفي من فضلك. لا ما خرجتش عندي شويه. شوفوا الشيرات، هذه la couleur elle est super jolie. شيرات، la couleur اللي تعجبكم تبغوني باش نلبسها قولوا لي هذه لبسيها، ما تقولوليش كلشي ثاني، ما تعيونيش. la couleur اللي تكون vraiment باغي تشوفوها portée قولوا لي لبسيها نلبسها. c'est bon البنات، الخدمة c'est la même، جايين مخدومين de la même manière. شوفوا يجي فيها الرنده، الرنده ça veut dire à main، يجي فيها الكريستال كاع هاود بها. شوفوا الشيرات حتى للتحت مخدومين de la même manière. شوفوا هذه اللي راني لابسها، شوفوا وشوفوا هذه. c'est les couleurs اللي يتبدلوا. مثلا تكوني عندك بزاف ال noir، ما تبغيش ال noir، تبغي تلبسي couleur ماشي noir باش تباني différente على d'habitude. تكوني عندك بزاف ال rose لبسي orange. راه كاين un vaste choix de couleurs. وهذه جلابه صيفية خفيفة الشيرات، ال tissu تاعها c'est de la soie satinée، هكا c'est de la soie satinée. tissu ها جاي خفيف ورطب وجاي بارد تاع صيف. هذه تفوتي بها صيفك سيداتي très à l'aise، وخفيفة ومشي غالية تاني. le prix تاعها c'est 11800، مليون و180. شيرات مخيطه كاع à main، مخيطه باليد. شوفوا البنات même العطفه تاع يديها و à main. شوفوا même العطفه تاع يديها وباليد. شوفوا الرنده، شوفوا الكريستال تاعها فيها حجر تاع كريستال، والقب تاعها كاع داير كاع à main ثاني، حتى القب تاعها هنا ومخيط à main، العطفه à main، راها كاع باليد. حاجة شابه ما تندميش عليها، و c'est un petit prix par rapport تكوني لابسه حاجة واقفة وهمية تستاهل، و vraiment elle est pratique. حنا هاد القش اللي نلبسوه خفيف نستغلوه اكثر من القش اللي نشروه غالي وتاع همته، parce que ماشي كل يوم عندنا خرجات تاع مناسبات، فهمتوا؟ هادي تلبسيها، هادي تستغليها. le prix شيرات 1 مليون 180 وفيها مساعده. شوفوا البنات هاد la couleur، شوفوا وا كيش قولي نلقي اسمها Élégante Empreinte. راكي تقولي بلي ما راناش مجاوبين، عطيني شي تليفون نخرج لها conversation. Élégante Empreinte، قلتي لي بلي ما رانا ما ريبوندوش على ال message، هكا قلتي بلي بعثتي لنا وما جاوبناكش. دخلي تشوفي conversation، جبدي les conversations، رانا مجاوبينك مدام، رانا مجاوبينك ورانا عاطينك ال compte CCP. انتي ما فيرسيتيش ولا ما راكيش باغي تفيرسي، je sais pas، ولا صراو لك ظروف، mais ما تقوليلناش بلي ما جاوبناكش. ها قاعد شوفي نقلب في هاد الحالات، نقلب ماشي كيف كيف. شوفي مدام، هاكي Élégante Empreinte، راكي تقولي بلي ما جاوبناش وحنا ما نجاوبوش في الميسنجر، وهادو les commentaires اللي راهم كل خطره راهم يقولوا لي بلي نتوما ما تجاوبوش، نتوما ما تجاوبوش. ها مدام، راكي راسلت لنا، جاوبناك الاولى، عاودتي بعثتي عاودنا جاوبناك وعطيناك ال CCP اختي، وها la preuve راكي في ال live، ما كذبنا عليك ما والو. ها قيساش رانا مجاوبينك. شوفي قيساش، هذه البارح رسلت في 4 في الليل، جاوبناها 5 في الصباح. هاي هذه الصباح بعثتي لنا 4 في الليل، الصباح رانا مجاوبينك على 9:07. عاودتي راكي بعثتنا عاودنا جاوبناك. donc ماشي حنا اللي ما راناش نجاوبو، c'est بالك نتوما ما je sais pas ماكوش تقراو ولا حاجة واحدة اخرى. شو ولا الشيرات، قبل ما تجوا les commentaires تقولوا لي بلي ما راكيش تجاوبي ما راكيش تجاوبي، تقعدوا تلوموا، فيريفو نتوما روحكم la messagerie. Message est-ce que قريتيه ولا لا؟ بالك انت ما كي شايفه même pas بلي on t'a répondu. شوفوا البنات هاد الموديل، شوفوا في ال bleu ciel، عندكم هذه في ال bleu ciel شيرات رفروفي كتانها vrai بارد، vrai بارد تاع وقته، vrai تسغلوها باردة خفيفه، فيها les couleurs وسومه تاني par rapport la qualité. انا كي نهضر بالسومه par rapport à la qualité، تكوني لابسه حاجة vrai واقفة و vrai شابه وتاع وقتها avec un prix moyen. شوفوا هذه تاع tous les jours، شوفوا خيطه بالرنده و les cristaux راهم كاينين les mêmes détails، c'est-à-dire اللي راني لابستها واللي راني نوريها لكم واللي غادي نزيد نوريهم لكم مخيطين de la même manière و c'est les mêmes détails. غادي نوري غير les couleurs. شوفوا الشيرات هذه في ال bleu ciel، اللي عجبتها شي حاجة دير capture. زيدي البنات هذه وريتيها لهم جينا بيها لا c'est pas la même. شوفوا الشيرات كاين هذه orange بال bleu، راه عندنا زوج orange بال bleu، دوك نوريهم لكم les deux باش ديروا la différence. كاينه وحده orange قامح نيشان، شوفوا الشيرات هذه orange تاعها قامح وفيها bleu turquoise، وهذه orange تاعها clair فيها le bleu roi. شوفوا ماشي كيف كيف ولا لا؟ قولي لها قولي شوية. OK المهم انا فيها بلاصة لا يوجد. شوفوا الشيرات نحس بالخطر هادو كيقولوا يرسلوا لي notification ما تبانليش. C'est bon شيرات راهم les couleurs ماشي كيف كيف، هادي orange clair بال bleu foncé، هادي orange foncé بال bleu clair. شيرات c'est pas les mêmes couleurs، هكا ديروا capture باش تعرفوا بلي راه عندنا زوج تاع ال orange. Sinon la matière c'est la même، tissu غير هو والخياطه غير هي. هاكي البنات ديروا capture وبحثوا لنا وبارطاجوا لي ال live البنات، بارطاجوا لنا ال live ال maximum، partagez le live le maximum البنات. هادي c'est bon، بارطاجوا لنا ال live. Oui هوديها شوية في الزرعه. La bleue شيرات قبيلة انا وريت لكم وحده bleue، هادي موف وهادي bleue. شوفوا c'est pas les mêmes تاني. شوية هو يجي كيما هادي في الموف وهادي في ال bleu ciel. شوفوا الشيرات راه كاين deux couleurs différentes. La couleur اللي تعجبك مدام ديري عليها capture ورسليها لنا، وكي ترسلوا لنا رانا نجاوبوكم خواتاتنا. للتذكير راكم في boutique Madame Prestige المتواجدة في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or، وعندنا خدمة توصيل partout. اللي بغات نبحثوا لها même هنا في وهران ونديروا التوصيل ونبحثوا لكم خواتاتنا وتلبسوا من عندنا. هادو les modèles خفاف تاع صيف شابين pratiques، راه عندنا فيهم plusieurs tons، راه كاين le choix تاع les couleurs. الا نتيا مالف par exemple تلبسي بزاف ال vert، دي حاجة autre que le vert، راه كاين les couleurs باش تباني بلي راكي مبدله. Oui والفت نرفد زوج. شوفوا البنات هادي في ال saumon، elle est trop belle بهاد le gris vert هنايا، c'est un turquoise très foncé. شوفوا الشيرات الكتان تاعها ما نحكي لكمش. كاش وحده جات شرات عليا دير commentaire هنايا تحكي لهم على توصف لهم شوية الكتان، انا ما نعرفش نسمي بزاف، normalement على بالي بلي c'est de la soie satinée. شوفوا الشيرات هادي في ال saumon، هادي ديري معاها خمارها saumon تجي بزاف classe. هادي c'est une couleur qui est très très classe. C'est bon شيرات هادي في ال saumon راه عندنا فيهم les couleurs. شوفوا البنات هادي ال mauve بال vert، البنات بارطاجوا لنا ال live. للتذكير راكم في la boutique Madame Prestige متواجدة في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or، عندنا خدمة توصيل partout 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 وين ما تكوني dans le monde تلبسي من عند اختك Madame Prestige. Bien sûr quand tu confirmes ta commande واه لا شنو كي تكونفيرمي madame la commande تاعك، كي تكوني ما تسكنيش في وهران ديري لنا un paiement CCP الا كنتي تسكني في الجزائر ونرسلوا لك معايا ليدين، ولا ديري لنا un paiement de compte à compte، بعتي لنا في ال compte تاعنا en euro، ولا روحي la banque خلصي تما رسلي لنا le reçu فينا l'adresse. ونرسلو لك مع DHL ولا EMS وتلبسيها في وقتها. C'est bon البنات، بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود، ما تخلوش يهود الشيرات. شوفوا البنات، هذه في ال mauve بال vert، هذه ديري لها خمار vert يجي بزاف شباب. كتنها بارح شويه. بصحة ماماك وسلمينا عليها وتلبسوها بالصحة، وان شاء الله ça sera pas la dernière. زيدنا شوفوا الشيرات، هاد la couleur اللي هي اللي بغيتها كاع بزاف. شوفوا هاد ال rose عجبتني بزاف انا la rose. Bon انا déjà واحدة من الناس ma couleur préférée c'est le rose. شوفوا كتان vrai بارد. هيا دي une cliente قالت لك شريتها لماما، كتانها بارد وشباب. الناس بارطاجوا لنا ال live. شوفوا الشيرات، هذه في ال rose، rose بال violet. شوفوا الشيرات، très belle couleur في ال rose. واش لا انا بروحي نقول لهم قبيلة. Oui سمحتونيش ولا si. شيرات بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود. انا كي يهود live سموني نعاوده. واه واه. Bon البنات، هادو عندنا deux tons de vert، راه عندنا un vert foncé و un vert شوية clair. شوفوا هادي راه مغلف فيها شوية jaune، c'est pas un jaune، c'est un vert pistache. شوفوا وهادي راه فيها un vert très foncé اللي رايح لل noir. شوفوا شوفوا الشيرات، هادي واه معاملة ما شاء الله شوية clair. Merci merci merci. شوفوا البنات بارطاجوا لنا ال live، هادي في ال foncé وهادي في ال clair. حاره وحده قالت لك انا شريتها شابه بزاف. بصحتك ma chérie، تلبسيها بالصحة. هادو كتانهم vrai بارد، هادو شبوبهم في كتانهم، فهمتوا؟ Sinon les détails ما راها ni معمره ni chargée ni فيها تنبات لا والو. هادي شبوبها في الخصيه تاع oui خلاط en direct. شوف الشيرات، هذه في ال clair، هذه في ال foncé. البنات قلت لكم هاد الجلالي بيتميزوا بحاجة، كي تلبسيها تفهمي ولا كي توشي tissu ها تفهمي. هذا ما كان لا خاطر ال tissu راه كاع حاجة simple، mais كي تلبسيها خفيف بالبزاف تاع هاد الوقت تاع هاد الصيف اللي نسغلوه. انا tellement راه عاجبني الكتان، مش عارفه même pas كي نعبر عليكم، وجيت قد خرجها لكم منها نعطيكم تشوفوها en vrai، mais مازال ما داروهاش فيسبوك هاد l'option. Le prix البنات c'est 11800، 11800 شيرات، 1,180,000. وكي تجوا عندنا la boutique bien sûr نقصوا لكم، و même اللي ما تجيش عندنا وتشري علينا في ال CCP نقصوا لها، نقولوا لها بلي ها شحال دير ونديروا لكم une remise وها شحال تبعتي لنا. حبيبه راني قلت لكم بالخفت امبارح كي عيطت في التليفون les modèles اللي حبيت قالت لي تباع. Waouh classe ليك صاحبي وحدو étrange empreinte. Merci beaucoup ma chérie. بصح قبيلة تينا قلتي لنا بلي ما تجاوبوش، حنا نجاوبو فهمتي. بغيت نبروفي لك بلي on t'a répondu parce que حسبتك راكي ما شايفاش message نا ولا c'est tout. Sinon مرحبا بكم، مرحبا بكاع البنات، كاع مرحبا بكم من عند اختكم، وان شاء الله تشرو et vous serez satisfaites. حاجة اللي ناكدها لكم شيرات، انا كي تشرو من عندي تشرو وتعاودوا تعاودوا تولوا. انا ما نبيعش باش نبيع، ماشي تشري من عندي تندعري كي تخرجي وتقولي ولا كي تغسليها تقولي هذه تبان شابه بصح كي نغسلت ما ولات شابه وخسرت لي. Jamais. انا كاع اللي تشري عليا تعاود تشري عليا، parce que عندنا المصداقية، نجيبوا حاجة premier choix، قال تلبسي وتغلي تغسليها تقعد لك صحيحه ما تضيعلكش. هذا هو l'intérêt، حنا كي نجيبوكم حاجة فهمتوا الشيرات. انا تاني قد نجيب لكم la bataille، نجيب لك جلابه دير 380,000 قد من انا نجيب الجلالي بتاع 3 مليون، ما نقدش نخدم جلالي بتاع 300,000، راهم بعاد عليا ماهمش بعاد عليا. بصح تشري ب 300,000، 300,000 راها دراهم، تشريها وتروحي تضيعيها تقيسيها ما تلبسيهاش، ما نبغيش الخسارة انايا. معليش نزيد شوية. نلم دراهمي ونلبس حاجة simple et classe، ونلبس حاجة اللي نستغلها. شوفوا البنات، هذه بقيت لنا une dernière pièce en noir. واش عيطي باش ما نحلوش الباب. شوفوا الشيرات، هذه بقيت لنا une dernière pièce في ال noir. شوفوا البنات، هذه le prix تاعها vrai vrai gâteau. شوفوا الشيرات، هذه prix تاعها كاطو البنات، هذه prix تاعها gâteau. Non jamais. شوفوا ال tissu الشيرات، vrai خفيف. شوفوا مبلعه بالرنده هنايا. هذه 880، هذه prix fixe 880. شوفوا مبلعه كاع بالرنده في les épaules. شوف هذه 880 mille شيرات. بقيت لنا حبه تاليه في ال noir بال gris، حبه صغيرة شوية تلبس 38 40، وعندنا les tailles الكبار في ال gris بال marron. شوفوا الشيرات، ال gris بال marron تاعها. وجدت. OK البنات، بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود الا بغيتو. شدي كملنا les couleurs تاع هذاك ال motif صح. ويت، شوفوا البنات، بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود. شوفوا في ال gris بال marron، شوفوا الشيرات، gris بال marron. هذه 8800 ثاني شيرات، 880 mille ثاني، خفيفة بالبزاف. هذه دوك نعاود نلبسها لكم parce que ما نبغيش نفوت موديل بلا ما نقيسه. هذه دوك نقطع ال live نعاود نلبسها لكم. غادي نقطع ال live parce que راهم les signals بزاف، فهمتوا علاه؟ شكون هذه اللي دارت لي اغضباني؟ باكي ندير لك على اغضباني. شكون؟ جيت لك. والله ما pochette تاع pochette اغضباني. روحي رسلي لنا capture على الموديل اللي خاصك، اي موديل خاصك تعرفي le prix تاعه، روحي رسلي لنا la capture في ال privé ونعطوك le prix. حنا حاجة كيما نقولوش prix تاعها في ال live، ça veut dire que باغي نمدو ال prix غير في ال privé. ça y est البنات، شوفوا هاد الموديل دوك نلبسها لكم. غادي نعاود لكم ال live parce que هاد ال live راهي تسينيالا بزاف، ماكمش مبارطاجين بزاف، ماكمش دايرين beaucoup de j'aime وكاع، تما ال signal راه معطل. وهاد السيمانة غادي نكمل مع ال problème تاع ال signal ان شاء الله باذن الله. ولا مسينيالو فيها، وجدوا روحكم، وجدوا روحكم، شرا جايكم. à tout de suite البنات.